السلام عليكم ومرحبا بكم في درس جديد. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا لي ميزور نيسيسير باش نخدموا دي بياس لا جوب الكورساج فوق شي حاجه ديال البيست والسروال. دونك نحطوا هادشي هذا على الماركه. دونك لا جوب تجي هنا باردون كتجي هنا لا جوب. دونك تنحتاجو لي ميزور من لا طاي حتى الطول ديال الساعه شحال بغينا فيها. البونطالون تيجينا هنا الكورساج تيجينا هنا الفوق. دونك نبداو ببركة الله. انا ديجا كتبت هنايا لي ميزور اللي غنحتاجو نشرحهم. دونك شنو كنحتاجو حنايا بوغ اون جوب كنحتاجو تور دو طاي تور دو باسان والطول د الصايه شحال بغينا. تور دو طاي دور هاد الخصر شحال بغينا. بوغ اون جوب كنحتاجو تور دو طاي تور دو باسان و لونغور دو جوب. بمعنى كنشوفو لا طاي كنشوفو لا جوب محطوطه، يعني شنو نحتاجو فيه. نحتاجو فيه شحال كاين في الخصر، لان كتحط في الخصر كدوز على الباسان نحتاجو شحال كاين في الباسان، ونحتاجو الطول د الصايه شحال بغينا فيه. ثلاثه العبارات الساهلين: tour de taille, tour de bassin, longueur jupe. longueur jupe تنعبرو من لا طاي حتى لتحت، نعبرو من الخصر حتى لتحت شحال بغينا في لا جوب، حد هنا ولا حد هنا ولا شحال ما بغينا. بوغ لو بيست تنحتاجو هاد لو بيست كنقدروا نخدموا به بزاف كورساج كونغوب اي حاجه د لو كنخدموها بالكورساج، اي حاجه باس شميز اي حاجه. دونك هما هادو لي باز كارطوني ديال الكورساج افيك باس. عاد نخدمو ان شاء الله. دونك باش ولا سونطيس بحال المهم لي ميزور نيسيسير ديالهم بجوج هما هادي شويه بعدا باش يبان لنا حنا كنخدمو. كنحتاجو من العنق حتى الباص، هاد العبارات كلهم اللي كاينين هنا لداخل في لوكا كلهم من هنا لهنا كنحتاجوهم. دونك اول حاجه في لوكا في لو بيست شناهي هي العنق. دونك اون كولور تنحتاجو عباره لونكولور، تنحتاجو الكتاف عباره الكتاف، تنحتاجو تور دو بواترين تور دو طاي تور دو باسان. العنق لوكا ديالنا كنتبعوه عندنا عنق تابعينو الكتاف، كنهبطو لتحت نلقاو الباسان، كنهبطو لتحت نلقاو بواترين باردون، تنهبطو نلقاو عاوتاني الطاي، تنهبطو نلقاو الباسان بالترتيب كيف ما لو كومرت. دونك هاهما 5 وتنحتاجو ارتفاعات كيف ما قلنا 5 ديال لي طور و3 ارتفاعات لي زوتور. hauteur عاوتاني hauteur poitrine كيف ديما نبطو hauteur طاي عاوتاني نهبطو hauteur باس. دونك هما لي ميزور 5 ديال لي طور و 3 ديال لي زوتور. دونك تنحتاجو و كنحتاجو الكمام لونغور مانش هذا سي مانش. دونك لونغور كتبوها لونغور مانش شحال بغينا في الطول الكون، شحال بغينا في الدوره هنا ديال البواني، شحال بغينا هاد البواني كنحتاجو الطول ديال الكون و الطول د البواني. دونك هادشي تنحتاجو في الكورساج الفوقاني باش يجينا سهله. اي حاجه بغينا نعرفو لي ميزور نيسيسير ديالها نتخيلوها ملبوسه، ياك نتخيلو حنا شميز ملبوسه. باش نصايبو شميز شنو فيها هاد الشميز؟ فيها العنق، فيها الكتاف،
فيها الجناب، فيها لابواطرين، فيها هذاك الشيء كله. كنحس شحال خاصنا هاد لي ميزور. ديك الساعه كنقول انا بغيت نخدم هادي شنو عبات اللي خصوني. هاد البياسه محطوطه قدامي شنو فيها كتاف، فيها عنق، فيها طاي، فيها بواطرين الى اخره. دونك داكشي اللي كيبان لينا هو اللي تنكتبوه، هو اللي خاصنا. كنقول العباره ديال تكون نص الساعه. فالعمليه فاستيل غير هو مثلا باش من نفلتو حتى ميزور يكون عندنا كلشي. شنو كنديرو؟ كنتبعو لو كور ديالنا عادي. كنتخيل لو كور قدامنا ولا لو كور ديالنا، كنبقاو متابعين شنو عندي. كنبقى هابط بيدي، ندير العنق، ندير الكتاف، نبقى هابط، ما كنفلت حتى حاجه، ما كنخلي حتى حاجه في لو كور، ما كنفوتش لا طاي ولا نفوتش، كنبقى غادي بالترتيب ساهل. دونك سالينا هذا. دونك قبلنا لو جوست كيجي هنا هذا لو دو يجي فوق. ها لونكولير تيركب هنا، ها لي مونشور، ها البواترين، ها لي بانس باش كيعطيونا الفوليوم اللي كيكون في ليسان. ها لي بانس يتجمعوا باش يدخلوا باش يعطيونا لا طاي داخله. وها الباسان دايره هكا، ها هي حتى هي دايره داكوغ. دونك هذا ساليناها. ندخلو دابا البونطالون. البونطالون نحتاجو نعبرو اي حاجه لتحت، دونك من لاطاي لتحت. دونك نبداو بسم الله. بوغ ان بونطالون هادو لي باز، ولكن دابا نخدمو بهم اي شكل. دونك بوغ ان بونطالون نحتاجو اول حاجه، قلنا حنا من لاطاي لتحت. اول حاجه جوغ دو طاي، الدورات ديال لاطاي. ثاني حاجه نلقاو الباصه، دونك نحتاجو توغ باصه. شنو غادي نحتاجو عاوتاني؟ شنو غنلقى؟ لي جونو كامل. دونك تو جونو. شنو غنلقاو رجلين. دونك شنو غنحتاجو؟ المعصم بالرجل لتحت، الدوره هنا بالرجل بحال هادي الرجل لتحت ديالها، هنا فين كاين عندنا العظام. غنحتاجو ديك الدوره شحال بغينا في العرض ديال السروال. دونك توغ دو با. حنا عندنا شحال عندنا من توغ؟ عندنا واحد جوج ثلاثة ربعة لي توغ باش كنحتاجو البونطالون. وكنحتاجو ارتفاعات عاوتاني اوتور طاي. دونك من هنا لهنا شحال، ومن هنا لهنا شحال، ومن هنا. هاد ليلي اللي كندير، اي ليلي اللي كنرسمو في الجسم كاملين، هاد الخطوط اللي كنرسمو كنحتاجو الفرق بيناتهم الارتفاعات. دونك كنحتاجو طاي باسان، يعني من اوتور طاي اوتور باسان، يعني من لا طاي باسان. طاي باسان يعني من اوتور باسان، اوتور جونو يعني من باسان جونو، و اوتور من لونغور بونطالون كامل. كنحتاجو بسم الله اوتور باسان، يعني من هنا لهنا، من لا طاي باسان للباسان. داك الاخر هو اللي تنكتبو اوتور باسان. اجي نحتاجو من الباسان لي جونو، يعني نكتبو اوتور جونو. و غنحتاجو صافي من هنا من هنا. غنحتاجو دابا لونغور بونطالون. لونغور بونطالون منين تيبدا؟ من لاطاي لتحت. لونغور دونك هادشي تنحتاجو. قلنا شنو كنحتاجو في السروال؟ توغ دو طاي، توغ دو باسان، الدورة د لاطاي، الدورة د الباسان، الدورة د لي جونو. و لتحت السروال شحال بغينا، حتى هي الدورة ديال السروال شحال بغينا. دوك هادو هما الدورات، هما 4. عندنا لي زوتور، عندنا جوج لي زوتور من لاطاي للباسان، ومن الباسان لي جونو. عندنا الاخر هو الطول ديال السروال كامل شحال بغينا فيه. لونغور بونطالون بحال لاجو
الطول ديال لا جوب كامل شحال بغيناه. وهنايا غنقدروا نزيدو في لو بوست الطول حتى هو لونغور بحال نبغيو نعبرو مثلا لونغور مثلا حنا نقولوا شوميز، لونغور شوميز شحال بغينا في لا شوميز في الطول ديالها. دونك الطول ديال اي حاجه كنعبروه، الطول ديال لا شوميز شحال بغينا فيها، الطول السروال شحال بغينا فيه، الطول ديال لا جوب، الطول الجلابه الى اخره. دونك الطول ديال بيس كنعبروهم ضروري اوبليغاتوار. دونك ها هما هاد ثلاثه البياس طونطالون، ها هما لي ميزور اللي كيحتاج. لا جوب ها هي لي ميزور اللي كتحتاج، بسم الله. اي لو بوست ها لي ميزور اللي كيحتاج. دونك هادو هما لي باس كارطوني ديالنا كنخدمو بيهم ديما، وكل حاجه شنو تيحتاج العبر ديالها. دونك نتمنى يكون وصلتكم الفكره. لي مانيير باش نعبرو العبارات باش نعرفو نحتاجوهم بطريقه ساهله، غير كنتخيلو البيز وكنشوفو شنو فيها، مليش مكونو تنكتبو شنو خصنا في لي ميجور. نتمنى تكون وصلتكم الفكره بسيطه جدا، ونتمنى تعقلوا عليهم تراجعهم باش تعقلوا عليهم ان شاء الله. دونك نعاودو من الخطيه. تور دو طاي، تور دو باسان، لونغ جيب. دونك تحتاجو ثلاثه لي ميزور في لا جيب، تنحتاجو 1 2 3 4 5 11. تحتاج 11 ميزور في لو بوست بلي مونج بكلشي بلونغور د لا بيس بكلشي. كنحتاجو في البونطالون 1 2 3 4 5 6 7، كنحتاجو 7 لي ميزور في البونطالون. الا فهمناهم انا نوليو نعرفوهم نكتبوهم غير منين نتخيلوا لابيس الخيطه واجده. دونك نتمنى تكون وصلتكم الفكره، ونتلاقاو ان شاء الله في الدرس الجاي.